فارغ اليوم المول. السلام عليكم. سلام غالي حبيبي، هلا بيك. اكو فرن مال صمون هنا؟ هنا فرن مال صمون؟ إيه؟ انت بالمول حبيبي. لا، هو هناك قالوا الفرن مال صمون. ماكو، انت بالمول يا حبيبي. اكو ولا شعره طويل يشتغل فرن مال صمون هنا وتعرفه؟ فرن مال صمون هنا؟ انا قالوا لي هنا حبيبي. حبيبي، هو المول من وقت ما بي فرن، مو انه هسه جاي ومعزل وتريد فرن. ولد مصري شعره طويل هنا يشتغل بفرن. مصري وشعره طويل وفرن وبالمول والساعة هو هناك بالوحدة؟ قالوا لي هنا. حبيبي، ماكو ماكو، لا تحاول، نوب جاي يدور، ماكو ماكو. بس قل لي انت يعني تخاف حلمان. حبيبي، انت شنو تعرفه الولد؟ انت على كيفك، شو عصبي؟ لا، مو عصبي، بس تعرفه الولد انت؟ لا لا، ما اعرفه. ما رأيكم بالمسلسل وأداء الممثلين؟ فارغ اليوم المول. السلام عليكم. سلام شلونك؟ غالي حبيبي، هلا اكو بيك. فرن مال صمون هنا؟ هنا فرن مال صمون؟ إيه؟ انت بالمول حبيبي. لا، هو هناك قالوا الفرن مال صمون. ماكو، انت بالمول يا حبيبي. اكو ولا شعره طويل يشتغل فرن مال صمون هنا وتعرفه؟ فرن مال صمون هنا؟ انا قالوا لي هنا حبيبي. حبيبي، هو المول من وقت ما بي فرن، مو انه هسه جاي ومعزل وتريد فرن. ولد مصري شعره طويل هنا يشتغل بفرن. مصري وشعره طويل وفرن وبالمول والساعة هو هناك بالوحدة؟ قالوا لي هنا. حبيبي، ماكو ماكو، لا تحاول، نوب جاي يدور، ماكو ماكو. بس قل لي انت يعني تخاف حلمان. حبيبي، انت شنو تعرفه الولد؟ انت على كيفك، شو عصبي؟ لا، مو عصبي، بس تعرفه الولد انت؟ لا لا، ما اعرفه. ما رأيكم بالمسلسل وأداء الممثلين؟